الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان عليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو قبول. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر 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 الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الصادق الوعد الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته والتمسك بالسنة المطهرة. واعلموا أن يوم النحر يوم أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام، فهذا يوم ضيافة الرب للعباد. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. وأمر الله سبحانه بقوله فصل لربك وانحر. قال قتادة وعطاء عكرمة رحمهم الله تعالى هما صلاة العيد ونحر الأضحية، وذلك كله لله لربكم. أرشد النبي صلى الله عليه وسلم بقوله أحسنوا الذبح إذا ذبحتم أحسنوا الذبح إذا ذبحتم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إخوة الإسلام، إن مبنى الشرائع على تعظيم شعائر الله منها المضاحي. أخبر سبحانه وتعالى والبدن
بيوتا جعلناها لكم من شعائر الله فعظموها أمة الإسلام ولا تحلوها. لقد نهانا ربنا عن انتهاكها بقوله: يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد. ومن المشاهد عباد الله أن منافع الأضحية وبركاتها كثيرة. فعلى رأس المنافع عباد الله بكل شعرة حسنة، وبكل شعرة من الصوف حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. فما ظنكم بمنافعها وثوابها في الآخرة عند الصراط وعند الجزاء؟ لذلك نبه عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته وحثهم على ذلك بقوله: من وجد سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. من وجد سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. أما منافعها في الدنيا فلا يخفى علينا أن بعضها سياسية وبعضها اقتصادية ومادية، وكذلك لا يخفى علينا منافعها بتعامل الأنام بالبر والإحسان والصلة بالأرحام. ويكفي لنا في هذه الأمر قوله تعالى: والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. وقال تعالى في منافعها: أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. متعنا الله سبحانه بهذا العيد السعيد، متعنا الله سبحانه بهذا العيد السعيد وهذه الأيام المباركة. قال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. التقوى سبب لتعظيم الشعائر، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. اللهم إنا نسألك تقواك وحسن الخلق. اللهم إنا نسألك تقواك وحسن الخلق. اللهم إنا نستعينك على طاعتك واتباع رسولك وخدمة خلقك. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، اعلموا أن يوم النحر يوم أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام وأمركم بالفرحة في هذا اليوم إذ كنتم في طاعة وتنتقلون إلى أخرى، فافرحوا ولكم الأجر. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فاجعلوا هذه الأيام أيام العيد فرحا لا ترحا، أيام اتفاق لا اختلاف، أيام سعادة لا شقاء، أيام حب وصفاء لا بغضاء ولا شحناء. تسامحوا وتصافحوا، تسامحوا وتصافحوا، توادوا وتحابوا.
وتخلقوا بأخلاق الإسلام وتذكروا خطبة الرسول صلى الله عليه وسلم التي ألقاها في ميدان العرفات، حيث قال فيها: إن أباكم واحد وإن إلهكم واحد. وقال فيها: إن دماءكم حرام. وقال: استوصوا بالنساء خيرا. وقال: تركت فيكم شيئين، كتاب الله وسنتي، إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، فاتقوا الله، فلا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى، وهي المطلوب من سنة الخليل عليه السلام. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، قال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل زمان ومكان، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل زمان ومكان، اللهم اغفر للحجاج والمعتمرين ويسر لهم أداء مناسك الحج وأركانه، وتقبل منهم ومنا معهم. اللهم يسر لزوار بيتك الحرام، اللهم يسر لزوار بيتك الحرام الذين أتوا من كل فج عميق، وأعنهم على أمورهم من بقية أداء مناسك الحج وأركانه مع سننه وآدابه، واجعل حجهم مقبولا ومبرورا، واجعل حجهم مقبولا ومبرورا، وارزقناه أيضا بفضلك يا حنان يا منان. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. آمين. الله أكبر الله أكبر، لا